شيخ الى اعتاب احرار وما نريد شوشرات، ولكن احنا من اجينا لعمامنا وخوالنا وتاج راسنا اجينا خاطئين. الخاطئ يجي وانتم فاشين براس الرضا. شنو اللي تبدو احنا حاضرين. شنو اللي تبدو وابنكم زرفي ابننا ونخليه على راسنا. شنو اللي تبدو احنا حاضرين. وبكم خير الدليل ابو جاسم. رحم الله والديك. الله يحفظك الله يسلمك. واحنا ما نقبل عن غلط، هذا غلط ما نقبل عليه، وخاصة وياكم لان انتم عمامنا وعندنا علاقة بكم. هذا ناس جاويد ومحترمين، بس هاي الشباب بعد ما تعرف شنو اللي يفيد الشيخ. عبارة النافعة لسه وجوش كده صار 15 سنة. وشلون هذا وقفونا بالمركز واسحلهم منو كان ويانا من المفوضين؟ ويانا. ابو جاسم، انت طول عمامك قاعدين مستكفي بيهم. صح، لا انا اقول لك حتى بالمركز ما خلانا. ابونا طرفين الشيخ، ابونا طرفين، هم الزرف وهم ابن كذا. ابو عمر قال مطلوبنا 7 ملايين، مليونين الضربة المدم و5 ملايين حشم على الزرف لألا حد. بخير ودلل. الله يحفظك. بخير ودلل. لان احنا 7 ملايين نضرب ضربة مرحب نضرب معدة، نحن بنعد. سيد الميالي يقول هذا مليونين لسيد منبوبات ومليونين للجماعة جايين. جماعة قال شلون خالد؟ 2 للسادة و2 للجاوي. ها؟ وظلنا 3. اقول لك ابو عمر الشمس لو لحد لا يتعطل. احنا قلنا ها؟ لا ما اكو محجب عليك. ما يصير كفة السادة نفس كفة الجاوي، رسول الله اعلى كفة. شو المليونين؟ هو ادري وما يكون هو شو بدك سيد ياخذ ما يعطي سيد، ياخذ ما يعطي. اساله ابن عمي هم يقولون اعطاك مليونين، انا بنعطيك مليون. هو اكرم منا. والله يستاهلون. ويا ابو زيد يومين عرض مشاكلنا على الخنازير وباكم على ابو زيد عندنا يومين مشاكل. والله انتم مالي وناسي والله دومت فيكم. الله يستر عليك. بس هاي تصير الدنيا واحنا جايين خجلانين خجلانين شذا. نسويكم هناك ما فيها مزح. الحمد لله عليه السلام. والله احنا بالنسبة لنا طرق عبيده.